Marocains يضحكوا علينا، اقسم بالله غير يضحكوا علينا، ملي نوضوا الصباح ما يضحكوا علينا. تعرفوا تروحوا تشوفوا طنجة وتشوفوا كازا وتشوفوا يودي مخك يحبس. ما عندهم لا بترول لا غاز، لا ما عندهم والو، عايشين خير من الجزائر 70 مليار مره. علاش غالقين لكم الحدود باش ما تروحوش الماروك؟ هاد المره داروا الفيزا باش الماروك دير لكم فيزا باش ما تروحوش تشوفوا، باش ما تروحوش تشوفوا. الجزائريين غالقين لكم la frontière تاع الماروك وداروا الفيزا الماروك، ماشي باش ال Marocains ما يجيوش وقال لك parce que كاين يهود عندهم passeport marocain، ما كاينش منها، باش الماروك ثاني imposer الفيزا باش الجزائريين ما يروحوش الماروك يشوفوا الماروك كيفاش راهي تتطور. انا رحت لطنجه، مخي وقف حبس. Une ville incroyable, incroyable. تشوفوا الطرق، تشوفوا les tunnels، تشوفوا les buildings، تشوفوا كيفاش خادمينها، عجب. حنا بلاد الغاز والبترول والذهب والاخر، ما كان لا ماء لا ضوء لا électricité لا طرقان، ما كان والو. و l'allocation touristique 140 اورو. عاودي عباكم les Marocains يضحكوا علينا، اقسم بالله غير يضحكوا علينا، ملي نوضوا الصباح ما يضحكوا علينا. انت وين شفت يرحم والديك جزائري يقول لك السياده الوطنيه والكرامه الوطنيه والجزائر و les Algériens والوطن وكذا؟ وين شفت انت يا ابراهيم غالي والبوليساريو عايشين في الجزائر احسن مني انا؟